كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه باش ما تمنيتو يا ربي وبالصحه والمغفره والثواب ان شاء الله في هذا الشهر الكريم. بغيت اليوم تبقاو معايا ان شاء الله باش نقدم لكم روتيني كيفاش كنحضر الوجبه ديال الفطور وشنو هي التحضيرات اللي غادي نوجدها نهار اليوم. دائما كيف كتشوفوا معنا ان الطابله ديال الشهر الكريم كتكون دائما طابله متنوعه، كنبداوها بالليسوب الحريره وداك الشيء والشربات، وعاد كان راكو عارفين نختموها بالديسير والاخر والتحليات. اليوم كيف كتشوفوا معايا راني موجده بعدا نبدا بالحريره، قلت نحيدها عليها من الطريق وديك الساعات غادي ندير الشهيوات اللي غادي نصاوبهم. هنا عندي كيف كتشوفون بعدا قبل داكشي كنبداو نسميو الله ونصليو على نبينا محمد عليه افضل الصلوات والسلام. البنات ان شاء الله نتمنى هاد يعني هاد الطاولات والمائدات ديال الشهر الكريم ديال شهر رمضان ان شاء الله يعني تلايكيو عليهم ونبارطاجيو هكا مع بعض الوصفات هكذا والتحضيرات ديال الموائد ديال رمضان. وهذا مكان البنات باش هكا ما تنساوناش بالاشتراكات، راكو هذوك الاشتراكات كيحفزونا يحفزونا وكيخليونا اننا يعني نقدموا احلى ما عندنا. وايضا كنشارككم هكذا اليوميات ديالنا كيفاش كنحضروا شنو هي المائده اللي فطرنا بها اليوم. صافي هذا مكان نبداو على بركه الله. نبدا بالحريره. كيف كتشوفوا معايا عندي القزبر المعدنوس. كان في الحريره دائما كنختاروا هذاك القزبر اللي كيكون يعني رقيق كيجي زوين والريحه فيه زوينه، شويه ديال الكرافس، شويه ديال الحمص. عندي القطيعات هنايا ديال اللحم خليتهم هكذاك باش ما يذوبوليش. عندي بصيله متوسطه وعندي 4 ديال الحبات ديال المطيشه. عندي مطيشه هنايا ديال الحك وخلاص. عندي التوابل غادي تشوفوا معايا. عندي العطريه ديال الحريره هكذا شريتها، قلت غادي نجربها ونشوف كي دايره، والزيت طبعا. وهذا كيف كتشوفوا معايا البنات حكيت البصله ديالي اللي غنضيفها على اللحم باش نقلي هنا بالنسبه والان البنات غادي نوجدوا واحد التيراميسو اللي غادي تصوبوا البنت ديالي. انا راني صافي كنوجد الحريره، وهاد التيراميسو غادي نصاوبوه بالبيض. عندنا 3 ديال البيضات، غادي نفصلوا الصفار عن البياض. وعندنا الجبن، نديروا الجبن الماسكاربون اولا الجبن هذا الجبن حتى هو يعني النوعيه جيده وعاقد. عندنا شحال ديال السكر؟ 50 غرام. 50 غرام ديال السكر، ما يعادل 2 معالق كبار ديال السكر الثقيل كيف كتشوفوا معايا هنا. عندنا الكاكاو، غنحتاجوا الكاكاو المر، غنحتاجوا الفاني سائله، وغادي نحتاجوا لهاد البسكويت ديال لي بودواغ المعروفين. هانتوما كتشوفوا هذا راه رخيص في الثمن يعني ماشي غالي. صافي غادي تقول بسم الله وتوكل على الله. وغادي كيف شفتوا كتفصل الصفار عن البياض.
باش غادي تخبط هاد البياض اون نيج فيرم افيك شويه ديال القبصه ديال الملحه. بالنسبه للصفار غادي تخلطو باليد ومن بعد تضيف عليه لو سكر يعني السكر الثقيل وتخلط الميلونجي بيان. راه حشمانه ما قاده لا تهضر لا غالبك الصيام. ها قولي لهم بعدا مبروك العواشر، عواشركم مبروكه، والله يتقبل الصيام ديالكم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. رمضان مبارك كريم. بعد شنو غديري؟ صافي دابا غادي نزيد هذا الماسكاربون اولا اي فرماج عندكم فيرم يعني يكون عاقد اللي يحتاج اننا نفوتيه باش تجينا لا كريم عقده وزوينه. صافي غادي تخلط المقادير تما بلو فوي توجور. 200 غرام ديال شحال؟ 200 200 غرام 200 ولا 250 ولا 250 غرام ديال الجبن العاقد ماشي جبلي. بالنسبه للجبلي خفيف كنفضلوا الماسكاربون. دابا حنا بعادين على المتجر باش نجيبوا الماسكاربون، عندنا غير هذا متوفر في الدار حتى هذا تيجي زوين نفس لا تكستور نفس القوام. اليوم شاركتيني في الوصفه ياك. مرحبا بك عندنا في القناه. شكرا، ترحب بك الزنه. ايوا ترحب ان شاء الله. نرحبوا بالمتتبعات ديالنا والمشاهدين ديالنا. ديروا لايك وديروا سبسكرايب على الطاوله ديال طاوله الفطور ان شاء الله يكونوا عجبوكم. صافي غادي نهزوا هذا الشيء. انتيا كملي الان. داك الجبن غادي يتخلط مزيان بالفوي اليدوي فقط بدون يعني كهرباء. صافي كنزيدوا الفاني ومن بعد غادي نزيدوا الروح ديال الفاني سيتو ياك. غير واحد ديري غير واحد ان بوشون فوالا باش كتعطينا داك لو غو ديال الفاني تيجي زوين وتيحيد حتى الزفوريه ديال البيض. صافي فوالا. بالنسبه لاكريم ها هي دي واجده. هنا عندنا القهوه اكسبريسو اولا القهوه سريعه الذوبان. كديروها مع واحد الكاس ديال العنبه ديال الماء ويكون دافي وكتخلطوا واحد المعلقه هكذا صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان حتى تخلطوا مزيان وتخليوها تبرد باش ما تقطع لكمش لي بودوار فاش غادي نغمسوا هاد لي بودوار هادي. صافي دابا البنت غادي تخبط هاد البياض البيض مع القبصه ديال الملح ونطلعوا اون نيج حتى يولي داير داك لو بيك داك المنقار بالبياض البيض. بعد ما يطلع لينا بياض البيض كيف كتشوفوا هنا تنضيفوه على الخليط الاول ديال البيض اولا صفار البيض وكنخلطوه ديليكاتمون يعني غير من الفوق للتحت بلا ما نهبطوا داك البياض ياكي هكذا مزيان. هانتوما يا البنات لي بودواغ ديالنا بعد ما فتحناهم تيطلع منهم واحد الريحه زوينه ديال الليمون. هاد لا مارك هادي لا لقيتوها حنا هنايا في الشمال عندنا هاد لا مارك هادي ديال اسبانيا كتجي زوينه والمذاق كيجي روعه هكذا في لي تيراميسون سواء ديال لو مول هكذا يعني بشكل عائلي او لا بغيتو ديروه بشكل فردي. البنيته ديالي دابا صافي غادي تبدا ان بيبي وي فوالا ان بيبي شاكون باغ فوالا كل وحده بوحديتها. غادي تحطها هكذا بالقهوه ما درنا لها لا سكر لا والو وغادي تحطها في لو مول. نتوما اختاروا لو مول اي مول عندكم مدور او اوفال وتحطوا يعني الجهه اللي فيها السكر. شوفوا هنا جهه هي اللي تتجي لتحت هذه فيها السكر وهذه ملساء. اذا الجهه اللي فيها السكر يعني تكون سكري هي اللي غادي تكون منها للقاع ديال المول. صافي كنبداو نصفوا
كنخويو كميه ديال القشده اللي صوبنا اولا الكريمه ونسرحوها فوق دوك لي بودواغ بعد ما ستفناهم بطريقه يعني زوينه باش ما تبقى حتى شي فراغ باين. شفتوا كيف كتجي لا كريم كتجي كلها يعني مكشكشه و فيها هكذا فيها منفوخه بالهواء يعني فيها الهواء. كنعمرو كاع الجناب، نعمرو كاع الجناب ونزيدو طبقه اخرى ديال لي بودواغ. دابا درنا الطبقه الثانيه ديال لي بودواغ وزدنا الكريمه. شاطت لنا هنايا نسبه قليله ديال الكريمه. غادي نزيدو الطبقه الثالثه ونغطيو باخر طبقه هي طبقه ديال الكريمه اللي غادي تغطي لنا يعني الوجه ديال هذوك لي بودواغ. صافي وديك الساعات غادي ندوزو باش غادي نزينو الوجه ديال هاد التيراميسو. هانتوما يا البنات بعد ما كنكملوا داك الطبقه الاخيره تناخذوا الكاكاو كنعملوه في الصفايه صافي وتنبداو كنزينوا من الفوق تيراميسو. شوف على منظر كيجي غزال وتيحمق. تنعملوا له هذيك الشوكولا اولا بودره يعني الكاكاو المر تنغطيوه مزيان باش ديك الساعات كندخلوه للثلاجه ونخليوه يبرد حتى الحين التقديم ديالو على طاوله الافطار ان شاء الله. هانتوما يا البنات كيف كتشوفوا معايا تيراميسو نهار اليوم كيف جا. هانتوما كتشوفوا جا غزال وهشيش يا البنات بديك الكريمه والنوعيه ديال الكريمه اللي صوبنا. هانتوما كتشوفوا كيجي رائع وما شهيتكم ان شاء الله في الجنه. تيجي شيش ويعني وخفيف خفيف خفيف لواحد الدرجه ما تصوروش. كتنرافقوه هكذا في بشي كويس ديال العصير اولا كويس ديال هكذا ديال القهوه اولا الحليب. كيف كتشوفوني انا غادي نتسحر به هكا. وهنايا الطبق كيف قطعنا كيف كيجي الشكل ديالو من الداخل. نتمنى ان شاء الله هذا التصوير يكون يعني عجبكم وايضا التيراميسو تكونوا يعني يعجبكم ايضا وتجربوا هكذا في على مائده الافطار ديالكم اولا السحور ديالكم. تيجي غزال يا البنات. صدقوني انكم الا ذقتوه داك المذاق ديال المزيج ديال الخليط ديال القهوه والمذاق ديال داك الكريمه والبسكوي بنكهه الحامض تيجي فن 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 فن. ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا الخبر وبصحتكم وراحتكم وبسلام عليكم وتصبحوا على خير وتهلاو ليا في راسكم وبسلام عليكم.